نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية من الكتاب لغة المسلم للشباب. أخوكم في الله عاطف جوهري. درسنا اليوم حول موضوع جمل النهي عند المراجعة. آج کا ہمارا جو سبق ہے اس کا موضوع ہے جمل النہی عند المراجعہ. تکرار اور مراجعہ کے وقت سبق کو دہراتے وقت جو نہیں اور ایک دوسرے کو منع کرنے کے جو جملے استعمال ہوتے ہیں آج ہم ان کے بارے میں پڑھیں گے. یعنی الجمل التي تستعمل عند المراجعة خاصة جمل النهي. مثلا لا ترفع صوتك دعنا نقرأ. الطالب الذي يرفع صوته في قاعة المراجعة كثيرا حتى نحن ننزعج برفع صوته. الآن نحن نقوله لا ترفع صوتك دعنا نقرأ، یعنی اپنی آواز اونچی نہ کرو، چھوڑو تاکہ ہم پڑھیں. دعنا نقرأ یعنی لا ترفع صوتك ودع يدع دع نقرأ یعنی كي نقرأ. من الذي مسك فاك عن القراءة، یعنی هذا الطالب يرده ويقول من الذي مسك فاك. مسك یعنی سد فاك. مسك يمسك من باب ضرب يضرب، معناه أخذ به وتعلق واعتصم یعنی وسد. یعنی من الذي مسك فاك امسك فاك یعنی منہ کس نے روکا ہوا ہے، کس نے بند کیا ہے، عن القراءة پڑھنے سے، یعنی آپ کے منہ کو پڑھنے سے کس نے بند کیا ہے. فقال لهذه تعبیر باللغة العربية من الذي مسك فاك عن القراءة. لا تند عند القراءة. ندى يندو معناه يعني لا تند عند القراءة يعني لا تتحرك عند القراءة كما يتحرك الحفاظ عند حفظ القرآن الكريم عندما يتلون القرآن ويرددون وأيضا ويراجعون حفظهم وهم ينودون كثيرا ويتحركون. يقال لا تند عند القراءة. عندما يعتاد الإنسان هذه الحركة فهو يتحرك عند قراءة الكتب أيضا، وهذه العادة تجري إلى مدى حياته. يقال لا تتحرك عند القراءة. وهل فعل هذا يوقفك عن القراءة، يعني هذا الفعل هذه الحركة التي يعني أنود وأحرك، هل هذا يعني هل فعلي هذا يوقفك عن القراءة؟ أوقف يوقف إيقاف يعني معناه يعني يمنعك عن القراءة، وهل فعلي هذا يوقفك يمنعك عن القراءة. لا تكن مستمعا فقط اسمع غيرك. مستمع يعني مستمع الذي يسمع فقط، يعني اسمع غيرك يعني سناؤ دوسروں کو. اسماع معنی عندما تقرأ ويسمع الآخر يقال له اسماع، هذا من باب افعال. لا تكن مستمعا فقط بل يعني اسمع غيرك، صرف سننے والے مت بن جاؤ، دوسروں کو بھی سناؤ. سأحاول المراجعة بنفسي لأسمع غيري. سأحاول المراجعة بنفسي یعنی خود جو ہے وہ دہرانے کا تکرار کرنے کا میں کوشش کروں گا. لأسمع غيري تاکہ دوسروں کو سناؤ. حاول يحاول محاولة یعنی سأجتهد المراجعة بنفسي لأسمع غيري. لا تسرح في فكرك وركز. سرح يسرح سرحا سارحا يعني معناه يعني الإنسان الذي يتغمض في فكره حتى وهو لا يتوجه ولا يتنبه ولا يعرف ماذا يقول الرجل الذي أمامه. يقال له لا تسرح في فكرك وركز. ركز يركز التركيز، وركز ركز معناه جمع يعني انتبه، يعني ركز ذهنه أي جمع فكره وصار منتبها بتركيز شديد. وركز يعني انتبه.
اپنے خوابوں میں مت ڈوبو، بیدار ہو جاؤ. عندما مثلا الأستاذ هذه الجملة يستعمل كثيرا حينما يدرس في الصف. الطلاب يسرحون في بعض الأحيان، بعض الطلاب يسرحون في أفكارهم ولا يركزون إلى الدروس ولا يستمعون ولا يتنبهون. الأستاذ يقولهم لا تسرح في فكرك وركز. عفوا هناك قضية قد أشغلتني، هناك قضية مسألة قد أشغلتني. أشغل يشغل إشغال، أشغلتني صرت مشغولا بهذه القضية، کوئی مسئلہ ہے جس نے مجھے مصروف کر دیا. لا تضيع وقتي بكثرة الأسئلة، أنت تسأل كثيرا وبكثرة الأسئلة تضيع وقتي. لا تضيع وقتي بكثرة الأسئلة، زیادہ سوال کر کے میرا ٹائم ضائع نہیں کرو. إلى هذه الدرجة وقتك ثمين. ثمين ضده رخيص. ثمن يثمن من باب نصرة. كرم يكرم، شيء ثمين غال. إلى هذه الدرجة وقتك غال ثمين، اس حد تک آپ کا ٹائم قیمتی ہے. لا تتمنطق في الشرح. تمنطق يتمنطق تمنطقا، معناه تحدث بالمنطق، تعاطى علم المنطق. الطالب الذي حينما يشرح الدرس وأيضا ويقرأ الدرس أمام الآخرين وهو يتحدث بعلم المنطق يقال له تمنطق يتمنطق تمنطقا، أي يستعمل في كلامه علم المنطق وأساليب المنطق وقواعد المنطق، يقال تمنطق. وأيضا لا تصعب، لا تتمنطق، لا تصعب في الشرح كالمنطق. مثلا العلم المنطق، علم المنطق وهذا علم صعب جدا. كل طالب وكل إنسان لا يفهمه بسهولة، وهذا الطالب يقول لا تتمنطق في الشرح، لا تستعمل علم المنطق في الشرح. ماذا عساني فاعلا إن كنت لا تفهم. ماذا يمكنني فاعلا، میں کیا کر سکتا ہوں، ان كنت لا تفهم أي إن لم تفهم ماذا عساني فاعلا. لا تتحلق جماعات في المراجعة، تحلق الطلاب حينما يراجعون دروسهم وهم يتحلقون فيما بينهم ثم يراجعون الدروس. الأستاذ يقول لا تتحلقوا جماعات، أي بصورة جماعة في المراجعة عند المراجعة. إذن كيف نكون؟ مثلا الأستاذ يمنع أن يتحلقوا جماعات في المراجعة. الطالب يسأل كيف نكون؟ كونوا مثنى مثنى، كونوا مثنى مثنى، دو ہو جاؤ. لا تكونوا ثلاث وأيضا جماعات في المراجعة بل كونوا مثنى مثنى. لا تجاورني في المراجعة، لا تجلس أمامي، لا تجلس بجواري. لا تجاورني في المراجعة لا تجلس معي عند المراجعة. أين أذهب إذن؟ اذهب إلى تلك الناحية، ناحية زاوية، کونے میں، اس کونے میں چلے جاؤ. يا أخي لا تهوش علي بصوتك المزعج. هوش يهوش تهويش اختلط أي أفسد. لا تهوش علي بصوتك المزعج. الصوت المزعج، الصوت الذي يزعج الآخرين يقال له صوت المزعج. لا تهوشني، لا تفسد. مثلا هذا طالب يقرأ ويدرس ويتعلم ويطالع، وهذا الآخر يرفع صوته حتى صار صوته المزعج، وقال لا تهوش علي، لا تفسد علي بصوتك المزعج. يا أخي مهلا وتواضع قليلا. مهلا تمهل وتواضع قليلا، لا تواضع اختیار کریں. افقدتنی ثوابی بتهویشک المستمر. افقدتنی ثوابی، تم نے جو ہے میری جو ثواب میرا ہوش، میری جو کیا کہتے ہیں، افقدہ یفقد افقاد گما دینا. بتهویشک المستمر مسلسل جو ہے وہ اپنی فساد کے ساتھ، بتهویش حوث یحوش تهویش فاسد کرنا، مسلسل اپنی جو ہے وہ فساد کے ذریعے سے جو ہے وہ میرے ثواب
میرا دماغ خراب کر دیا، میرے ہوش جو ہے وہ ضائع کر دیے. لا باس سأبتعد عنك یعنی ابعد عنك. شوشت علی بصریخك وعویلك. صریخ یعنی صوت المرتفع كثير. عویل یعنی یعنی رفع الصوت بالبكاء. الإنسان حينما يبكي ويرفع صوته يقال عویل. یعنی شوشت علی بصریخك وعویلك. اپنی چیخ اور اپنی جو ہے وہ رونے کی اونچی آواز سے رونے کی وجہ سے آپ نے جو ہے میرے اوپر فاسد کر دیا، یعنی خلط ملط کر دیا میری تمام سیٹنگ کو. اتسمی المراجعۃ صریخا وعویلا. یعنی سب تکرار کو تم جو ہے وہ فریاد اور یعنی عویل نام دے رہے ہو. نفذ صبری وما عدت اطیق. یعنی نفذ صبری ختم ہو گیا، وما عدت اطیق اب میں برداشت نہیں کر سکتا. طیب ها انا ابتعد عنك ليذهب عنك ما تجد. الآن مثلا أنا أبتعد عنك وأجلس بعيدا عنك ليذهب عنك ما تجد. مثلا ليذهب عنك التهشويش وأيضا ليذهب عنك التهويش ما تجد يعني الذي تجد مني. الآن سوف أبتعد عنك كي لا تجد إن شاء الله تعالى. امید کرتا ہوں کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. آج سے انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ آگے سے مزید جو ہے نئے جملے اور نئے موضوعات کے ساتھ ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. تو تکرار اور مطالعے میں جو استعمال ہونے والے جملے ہیں وہ جو ہے الحمدللہ مکمل ہو گئے. یہ بھی آپ کے سامنے خوبصورت تعبیرات ہیں، اس کو بھی جو ہے وہ آپ اچھی طرح یاد کریں. السلام علیکم.